سيداتي وسادتي، مرحبا بكم معنا في ال peanut butter او لا زبدة الفستق كاوكاو. كنظن بلي اغلبية الرياضيين والابطال كيعشقوها، وبالخصوص الناس اللي ما عندهمش الحساسية ديال كاوكاو، وحتى انا من العشاق ديال هاد الزبدة. كنعتبرها افضل اختراع لدرجة انني كنستعملها في اغلب الوجبات. وهاد الوصفة من الوصفات اللي سهلة، ماشي معقدة بحال شي ناس الله يعفو عليهم، ماشي بحال البراونيز اللي كيحتاج ساعة باش تصايبو، او لا بحال الرفيسه تحتاج 100 ساعة باش توجد. بعض المرات كنحتاجوا وصفه بسيطة وسهلة اللي ما كتحتاجش بزاف ديال l'effort، وما كتحتاجش بطبيعة الحال مهارات كبيرة، اللي تقدر ديرها بمكون بسيط ورخيص وديما كاين في الدار، ويكون مذاقها واعر واعر بوم. وهذا الشيء اللي غادي نصايبوه اليوم بالضبط انا وانتي وانت. Let's go. كيف ما كتعرفوا هاد الزبدة ديال الفستق اللي كتباع في السوق ما مزياناش، بالخصوص الناس اللي متبعين ريجيم، حيت عمرها بالزيت والاطنان ديال السكر والمواد الحافظة، وحتى ثمنها غالي. كنظن هذه هي ارخص وحده في السوق، ودايره تقريبا وقيله شي 33 درهم، وهاد الخنشه دايرة 33 درهم، نفس الثمن ديال القرعة، يعني 660 كتشري لك كيلو ديال الكاوكاو وبلا قشرة عاد من الفوق. خليكم معايا باش نشوفوا شحال غادي يعطينا هاد الكيلو ديال الكاوكاو. Let's go. ما قلتوش ليا مبروك، ربحت هاد ال trophée. شو دايرة بحال ال trophée، هادي هي احسن حاجة، هي هاد الطحانه هادي، شي حاجة ما بغاتش تحل. شو ربحتو في المسابقة الدولية ديال الطحين. دابا من بعد ما حمرناه غادي نطحنوه. صافي غادي نسدوها دابا وغادي نبداو. باقي خاصو يزيد يتطحن، نبقاو نطحنو فيه تيولي بحال الزبدة. بعد 100 عام. النتيجة دابا في الاخر عندنا 33 درهم فيها جوج مقابل 33 درهم. اذا نتوما غادي تحكموا النتيجة، كتقول لكم اشنو كاين بلا ما نقولها لكم انا. اجيو تشوفوا عن قرب كيفاش داير. كنصحكم باش تكون عندكم هاد la qualité، تكون عندكم ال blender مزيانه باش تعطيكم هاد la texture، حيتاش على قد ما كانت ال blender مزيانه كطحنوا مزيان. OK، غنزيدكم واحد المعلومة اخرى، هي انه كل 100 غرام ديال هاد ال peanut butter فيها 589 كالوري، 589 في كل 100 غرام، فيها 24 غرام ديال البروتين، 50 غرام ديال ال fat، و22 غرام ديال ال carb. الزبدة دي كتعتبر مصدر غني ديال المغنيسيوم، الفيتامين B والفيتامين E. في النهاية غادي نعطيكم واحد النصيحة اخيرة، الا كنتي انت او انت باغيين تنشفوا فقللوا منها، حيت كيف ما قلت في الاول هي فيها des calories طالعين. اما الا كنتي باغي تزيد في la masse وتزيد في ال muscles فراه ما كاين ما احسن من هاد الزبدة، دخلها في الماكلة ديالك كل نهار. وإلا عجبك الفيديو ما تنساش دير like وتشير وشي comment، شي موضوع اخر نقدروا كذلك حتى هو نطريطيو ونقلبوا فيه. تهلاو ناو ناو.